حابة المحسنين يعاونوني على هم الدنيا، على المعيشه، على الكراء. ما قدرتلوش، ما شحال نقدرش. كي كاريه؟ شغل الشهر؟ 2 ملايين الشهر وشغل. وكاين هذا السيد ثاني كاريه عنده، قال لي كون ما عاونونيش المحسنين ما نقدرش. خلصت 20 مليون او عاوني واحد المحسن في المسجد الوفاء، هما اللي عاونوني باش كراو لي هذه الدار، وجمعية تاع منا. الله يبارك، وانا نشوف بنياتك ما شاء الله عليك. هما اللي عاونوني. شغل دركا راني مريضه، l'IRM ولا غير راهي في المسجد باش يعاونوني على l'IRM. عندي l'hernie discale حتى رقبتي، la tension تاع القلب، asthmatique، هاي ليك البومبات، راني ما قدرتش. خمس دراري. كنت نخدم شغل ménage عند الناس، شغل نعاون، شغل معيشتهم، شغل نحاول معاهم، بصح دوكا خلاص ما قدرتش باش نخرج برا نقضي، ما قدرتش. بخمس دراري. بخمس وليدات. الاب توفى عنده 4 سنين؟ عنده 4 سنين. ربي عنده يرحمه 4 ويوسع سنين. عليه. ويوسع. خاوتنا الرجالة اللي على بالكم بلي هادو يتامى، وعلى بالكم بلي ما نخلوش خوتنا تتقاس ولا تخرج للزنقه، الى المحسنين. ما نقدروش نمدوا ال numéro تاعها direct parce que على بالنا صراو حوادث بزاف مشينا، وانتم على بالكم وانا على بالي، donc اللي يتصل بنا نبعثوا له الرقم تاعها. وكان مع وليداتي راح يدخلوا يقراو، صدقني بالله غير مازال والو، راني دايرة يدي هكذا ونسنى. ان شاء الله فيها خير. مازال ما كان والو. عندي الوليدات كامل يقراو، هذو زوج الباك، هذه ال BEM، هذاك الثالثه، والطفل الاخر troisième. راكم سمعتوا خوتنا، زوج باك، واحد الثالثه، وهذه ال BEM، donc مصاريف كبار، بلا الكرا، بلا الماكلة مازال تاعهم. مازال بلا ما درت حوايج. والو. ان شاء الله مازال. فيها خير خالتي. ولا وربي ونخلص الغاز، نخلص الماء، نخلص électricité، نخلص كلش. راكم تشوفوا كيفاش. كلش والله غير كلش. ان شاء الله كاش محسن يتكفل بهذه العائله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وربي يحفظكم وربي الله يسلمك. يجازيكم ان شاء الله.